Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في لاشين ومرحبا بكم في هاد لا فيديو جديده فهي تتمه ديال لا كونجوغيزون اولا تصريف الافعال. كنا شلنا لوكسيليير اتر ولوكسيليير افوار وهضرنا عليهم وصرفناهم في البريزون اولا في الحاضر اولا في المضارع. فاليوم غنكملوا وغنشوفوا الافعال ديال المجموعه الاولى اولا لي فيرب دو بروميير جروب حتى هما غنشوفوا كيفاش كيتصرفوا في لو بريزون اولا في زمن المضارع. فتبعوا معايا الفيديو. واول حاجه غادي نشوفوا هي المعنى ديال ان فيرب دو بروميير جروب، يعني شنو كنقصدوا بفعل من المجموعه الاولى. فالافعال كتقسم لثلاثه ديال المجموعات، هناك المجموعه الاولى اولا لو بروميير جروب، المجموعه الثانيه اولا لو دوزيام جروب، والمجموعه الثالثه اللي هو لو تروازيام جروب. حنا اليوم غنشوفوا فقط لو بروميير جروب. فان فيرب دو بروميير جروب اي ان فيرب دون لانفينيتيف سو تيرمين بار او ار، يعني فعل من المجموعه الاولى هو فعل اللي كيسالي ب ار. فاي فعل في الانفينيتيف اولا قبل ما يتصرف، يعني الانفينيتيف هو فعل قبل ما نصرفوه فتيكون كيسالي ب ار. وناخذ مثال، عندنا لو فيرب مارشي اولا يتمشى. فلو فيرب مارشي اللي عندنا هنا قدامنا مازال ما صرفناهش، يعني كنسميوه كاين في الانفينيتيف. هذاك هو الانفينيتيف دو فيرب مارشي، كما كتشوفوا كيسالي ب ار، يعني غنعرفوه باللي هو كينتمي للمجموعه الاولى اولا لو بروميير جروب. عندنا الفيرب الثاني اللي هو الومي اولا يشعل، فهو كيسالي حتى هو ب ار قبل ما نصرفوه، اذا فهو كينتمي للفيرب دو بروميير جروب. عندنا ايضا لو فيرب مونجي اولا ياكل، فكما كنشوفوا كيسالي ب ار فكنعتبروه من لي فيرب ديال المجموعه الاولى اولا دو بروميير جروب. Pour conjuguer un verbe du premier groupe au présent de l'indicatif، باش نصرفوا واحد الفيرب من المجموعه الاولى في البريزون اولا في الحاضر وكنسميوه ايضا في المضارع، شنو خاصنا نديرو؟ il suffit de remplacer le er، يعني خاصنا نعوضوا er باش غنعوضوها بلا تيرمينيزون ديال بريزون. فاحنا غنتعرفوا على لا تيرمينيزون ديال بريزون وغادي نحفظوها حيت كنطبقوها على كاع الافعال ديال لو بروميير جروب اولا الافعال اللي كتنتمي للمجموعه الاولى واللي قلنا كتسالي في الاخر ديالها ب ار، يعني لانفينيتيف ديالها اولا الفعل قبل ما يتصرف كنلقاو عنده في الاخر ار، بحال مارشي، الومي، مونجي. هاد الافعال كامله كتنتمي لو بروميير جروب. حنا غنشوفوا شناهي لا تيرمينيزون ديال لو بريزون. لا تيرمينيزون هي دوك الحروف اللي كياخذهم الفعل في الاخر ديالو من كيتصرف، يعني النهايه ديال الافعال من بعد ما كنصرفوها في البريزون اولا في الحاضر. حنا غنشوفوها وغنتعرفوا عليها. ونبداو بلو فيرب مارشي، فهو كما قلنا من لو بروميير جروب حيت كيسالي ب ار، وغنشوفوا كيفاش غنصرفوه في البريزون. فعندنا غنبداو بالسانغولير اولا صيغه المفرد. سانغولير يعني واحد شخص واحد. جو، tu، il، elle، يعني انا، انت، هو، هي. جو فالتيرمينيزون عندنا هي او، يعني اي فعل بغينا نصرفوه في البريزون في جو كنديروا ليه او في الاخر. مثلا جو مارش. عندنا tu الفعل كيسالي ب او اس، منين كنصرفوه في البريزون بيان سور فالفعل كيسالي ب او اس كيولي tu marches. ما كنطقوش ديك اس لكن كنديروها الفعل باش كيتسمى مصرف tu marches. عندنا il اولا هو il، فلا تيرمينيزون ديال الفعل اولا النهايه ديال الفعل هي او il marche. وعندنا elle اللي هي elle، فالتيرمينيزون ديالها او elle marche اولا هي تمشي elle marche. فخاصنا نعقلوا على دوك لي تيرمينيزون. je marche، tu marches عندها او اس في الاخر، il marche عندها او في الاخر، elle marche عندها او في الاخر. فهكا غنديروا لجميع الافعال اللي كتنتمي للمجموعه الاولى، يعني tous les verbes du premier groupe. فهادشي بالنسبه لصيغه المفرد اولا في السانغولير، يعني جو، tu، il، elle، انا، انت، هو، هي. فندوزو نشوفوا البلوريال كيفاش غنصرفوا فيه الافعال. عندنا نو،
marchons. فالterminaison هنا هي ONS. Nous marchons. Vous marchez. Terminaison هي EZ. Il marche. Terminaison هي ENT. Il marche. ما كنطقوهاش il marchant. Il marche. و elle marche. Elle يعني مجموعة ديال البنات كيتمشاو. Elle marche. عندها حتى هي في لا terminaison ENT وما كنطقوهاش elle marchant. Elle marche. نعاودو مجموعين صيغة الجمع أولا لو pluriel يعني كيفاش غنصرفو لو verbe marcher. Nous marchons يعني نحن نمشي. Vous marchez أنتم تمشون. Il marche هم يمشون. Elle marche هن يمشين. فعقلوا على لا terminaison حيت في أي verbe غنستعملو نفس terminaison. دابا ناخدو مثال ديال واحد الفعل اخر. صرفنا الفعل الاول اللي هو مارشي. دابا الفيرب الومي اللي كيسالي ب او ار حتى هو كينتمي لو بروميير جروب اولا المجموعه الاولى. اش غنقولوا في جو؟ جالوم. تما علاش درت جالوم؟ حيت ما يمكنش ليا ندير جو الوم كتجي ثقيله، ما كنقولوش جو الوم. جالوم. شنو درت ليها في الاخر؟ او. تو الوم. شنو عندها في لا تيرمينيزون؟ او اس. il allume. elle allume. يعني هو يشعل اولا هي تشعل. عندهم او على fin. nous allumons. نحن نشعل. nous allumons. vous allumez. vous allumez. أنتم تشعلون. عندها في الآخر او زد. ils allument. عندها او انت على fin. هم يشعلون. elles allument. هن يشعلن. عندها او انت على fin وما كنطقوهاش، ما تنقولوش ils allument. elles allument. ناخذ واحد التمرين وحاولوا تجاوبوا حتى نتوما باش نشوف واش فهمتوا. عندنا l'exercice conjugue au présent les verbes entre parenthèses. فانا غنعطيكم افعال بين قوسين نتوما غتصرفوهم في البريزون. بيان سور الافعال اللي غنعطيكم هما ديال البروميير جروب يعني كيساليو ب او ار. الجمله الاولى les enfants. عندنا لو verbe jouer dans la cour de la récréation يعني الاطفال كيلعبوا في الملعب اولا في الاستراحه. فكيفاش غنصرفوا في نظركم لو verbe jouer؟ فهو من لو بروميير جروب وحنا حفظنا دابا لا تيرمينيزون ديال البروميير جروب اللي كتنطبق على جميع الافعال اللي كساليو ب او ار. باش غنعوضوا لي زونفون فوالا فلي زونفون كنعوضوهم بهم يعني il avec s وغنديروا التيرمينيزون ديالنا. اذا هذا هو الجواب. les enfants jouent dans la cour de la récréation. يمكن لينا نعوضوا les enfants ب il avec s. joue dans la cour de la récréation. كما كتشوفوا ما كنطقوهاش jouant. joue. les enfants jouent dans la cour de la récréation يعني الأطفال كيلعبوا في الاستراحة. وناخذ الجملة الثانية. Je regardais un match de basketball pendant que tu dors. يعني انا كنت كنشاهد واحد المباراة ديال كرة السلة اثناء نومك يعني في كنتي انت ناعس انا كنت كنشوف تنتفرج في واحد المباراة ديال كرة السلة. شنو هو الفيرب اللي عندنا هنا خاصنا نصرفوه؟ هو لو فيرب regarder يعني اشاهد. كما كتشوفوا كيسالي ب او ار فهذا هو لانفينيتيف باردون. هذا سميتو لانفينيتيف ديال لو فيرب regarder يعني هذاك اللي محطوط بين قوسين هو لانفينيتيف ديال لو فيرب regarder حيت كيسالي ب او ار فهذاك خاصنا نصرفوه. يلا حاولوا تجاوبوا شنو هي لا تيرمينيزون اللي غنديروا ليه. جو regarder عندنا لو فيرب يعني شنو غتولي؟ فكروا مزيان. فوالا
je regarde un match. je regarde شتي شنو درت لها في الاخر هذه هي لا terminaison في جميع الافعال من premier groupe. في البريزون هذه هي لا terminaison je regarde un match de basketball pendant que tu dors. يلا نشوفوا مثال آخر وجملة أخرى. Le professeur ramassait les copies et donne les devoirs pour le prochain contrôle. هنا الفيرب عندنا هو ramasser يعني يجمع الأستاذ الأوراق ويعطي تمارين من أجل الامتحان المقبل. Le professeur اللي هو غنعوضوه بواحد البرونون غنعوضوه بواحد الضمير. فلو بروفيسور باش كنعوضوه شنو هو الضمير اللي يمكن لينا نعوضو به لو بروفيسور باش نصرفوا لو فيرب. يعني حنا في الاول دابا كنشرح لكم بطريقه مبسطه يعني كنحاولوا نعوضوا ديك لو بروفيسور بواحد من الضمائر يعني جو ولا تو ولا ايل ولا نو ولا فو باش يسهل عليكم. من بعد فرانتوما غتعرفوا راسكم تصرفوه بلا ما تعوضوه بشي ضمير فقط غتشوفوا الجمله غتعرفوا تصرفوا داك الفيرب. فالبروفيسور باش غنعوضوه بإيل بلا اس يعني هو إيل غاماسي. فشنو غنديروا ليه في لا تيرمينيزون إيل شنو كنديروا ليها في لا تيرمينيزون فكروا كنديروا ليها او. يلا شنو هو الجواب الصحيح؟ فوالا لو بروفيسور غاماس لي كوبي يعني الأستاذ كيجمع الأوراق. لو بروفيسور غاماس درت ليها او فقط. très bien. فاحنا وصلنا لنهاية الفيديو. كما كتشوفوا درس كان ساهل. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا. حنا شلنا دابا البريزون ديال لي فيرب دو بروميير جروب اولا الافعال اللي كينتميو للمجموعه الاولى. مازال غنديروا مجموعه من الدروس في هذا المجال. شكرا على الانتباه. ما تنساوش ديروا لي اشتراك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الفيديوهات. نتلاقاو في الفيديو المقبل ان شاء الله.